السلام عليكم زبائن الكرام، مثل ما عودناكم على كل شيء جديد بعوايد كاك يمن حمود ريطالي. السلام عليكم كاك. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حبيبي ايش عندك اليوم؟ اليوم عندي شوية مو حلو هذا. لا جمال ودلال. شنو مو حلو؟ والله شوية. ليش هاي صورته؟ باع هاي حلو مو حلو مالي هذا. انا بالنسبة لي جمال ودلال هذا شنو؟ باع هاي بالنسبة لي مو حلو. فوق القهر خياطة. اي كامل خياطة هذا. يعني اغسل والبس. رحم الله والديك. شوف ما اقول هالجمال وهاي الشغلات، انا يمي مو حلو، بس هيجي نشرت على شنو حبيت انشره. بس شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. بس شوف انا دايم متعلم، يعني اقول ما شاء الله تبارك الرحمن. واليوم يوم انت مريض شوية تعبان ما تقدر تحكي. ورحم الله والديك. شوف الجمال ما شاء الله. وهي حلقي متعلم اقول ما شاء الله تبارك الرحمن. والله هذا شغل قليل جماله هواية كاك هنا. ها والله العظيم. والله ما اشوفه هيك يعني. لا شغل قليل هذا جماله كلش هواية. كاك مصطفى هذا مو حلو. والله حلو. هو متابعين يقولون حلو لو لا. احنا نسمع من عندهم. هذا شغل الايد كله ويقول مو حلو. يابا انتم قيمونا هاي القطعة حلوة لو لا؟ مو هذا شوية ساده. مرغوب كاك من احلى. وبي يعني ما اعرف شو اقول لك. هاي يمي مو حلو. لا حلو. مو حلو مو حلو. عنواننا وين حياتي؟ حبيبي كركوك راس جسر، اول ما تدخل اول محل هو.